السلام عليكم l'équipe، j'espère راكم وصل بيا. معكم صابر راجعان ب nouvelle vidéo خفيف ظريف. راح نقول لكم اليوم على BRS à domicile. واش هي ال BRS à domicile وكيفاش نتايا تسجل في ال BRS à domicile تاع فيزا تاع اسبانيا؟ هاد la vidéo راح نقول لكم، كما قلت لكم في ال début، BRS à domicile. واش هو BRS à domicile؟ هي ميزة ولا خاصية فتحتها السفارة تاع اسبانيا في الجزائر العاصمه. تسمى الناس اللي مقيمة في الجزائر العاصمة وحابة تدفع الفيزا تاع اسبانيا، بلا ما تحكم rendez-vous تروح لمركز الدفع BLS ودير la chaîne وكلش، BLS هما يجوا لك للدار. بصح هاد العفسة لازم تكون برك نتايا ولا انتي مقيم في الجزائر العاصمة، ولازم تكون عندك ال dossier كلش واجد. تسمى تسجل في ال site تاع BLS. والعفسه ال importante اللي نقولها لكم، التسجيل وقتاش يفتح؟ يفتح من 12 تاع الليل حتى 12 و2 دقائق. تسمى عندكم 2 دقائق في يدكم باش تسجل ولا تحكم موعد منزلي وتستنى. تستنى شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، capable تستنى 7 شهور، capable ما يجوكش كامل. تسمى خوتي هاد العفسة ديروها مليح في بالكم، capable يجو capable ما يجوش. انت ماك خاسر والو. اذا حاب تدفع فيزا اسبانيا وما لقيتش ال rendez-vous، راهو غالي او 10 ملايين او 12 مليون، لا كاش، احكم فيزا ولا احكم rendez-vous BRS à domicile، موعد منزلي، واستنى. جاو جاو، ما جاوش يا خويا régler روحك كيفاش تدير فيزا. عفسة واحدة أخرى اللي هي السعر، السعر تاع هاد ال BRS à domicile، السعر تاع الفيزا كي يجوا ليكم هما للدار شحال تخلصوا؟ تخلصوا 4 ملايين ونص للشخص الواحد. إذا كنتم مجموعة أفراد تاع عائلة أربعة، 4 ملايين ونص، 4 ملايين ونص، 4 ملايين ونص، 4 ملايين ونص، تسمى شحال راهي؟ تسعة وتسعة، 18 مليون. أربعة عباد ولا عائلة مكونة من أربع أفراد راح تخلصوا 18 مليون، و capable ما يعطوكمش فيزا، capable يعطوكم. انا مانيش نقول لكم راح تدوا الفيزا 100% ولا، راني برك نقول لكم ديروا BRS à domicile اذا كنتم pressés ولا مزروبين على الفيزا كاسبانيا، parce que ما كاش les rendez-vous. هذه هي الحاجه. والنصيحة ال deuxième، اذا رحتوا عند agence de voyage وقال لكم نحكم لكم rendez-vous à domicile ب 600 الف، راهو escroc، راهو ينصب عليكم في وجهكم، parce que تقدروا نتوما تحكموها وحدكم، mais لازم تستناو مليح. 12 تاع الليل حتى 12 و 2 دقائق، عارف بلي الجزائر complet راح تسجل. تما capable ال site ما يمشيلكش، capable تحكم، capable ما تحكمش. نهضر على روحي انا، شحال من راسي الحمد لله قدرنا وما قدرناش، من داك نقدروا من داك ما نقدروش. Essentiel، السعر تاع BRS à domicile، زعما بنادم يحكم لك هذا ال rendez-vous، السعر تاعو ما يتجاوزش 150 ولا 200 الف. تسمى حق يدو كي قاعد يستنى وعمر لك les informations تاعك وكلش. À part ça، اذا قال لك l'agence اعطي لي 500 الف نحكم لك rendez-vous à domicile ولا، راهو ينصب عليك. L'équipe، كان معكم صبر اشان بهذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. الله يفرقنا بلا ذنوب. السلام.